اي خاوتي، انا قاعد نمشي في الطريق نستكشف شوية، ندور نمشي نمشي. طلعت في هذا الجبل لقيت شوية فحم، ما بغيتش نديه، ما كنتش بحاجة ليه. وفجأة نلقى هذه البلاصة الشابة هكا، دخلت في راسي، عجبتني بزاف، رحت لها. شفت فيها، قعدت نخمم كيفاش ندير الهندسة تاعها. نقصت شوية ال render باش الميكرو ما يتقاليش. كي هذه باينة، هذه كيما هكا راكم تشوفوا كي راهي. وبديت نكسر في هذه منها لما ديرت باش تاني نبلع هذه، انا نوسع المنطقة وتكسر لي ال shovel. وال shovel كي تكسر لي صنعت واحد اخر، باينة. وانا كي ما عرفتش الصيام كان غالبني وقعدت غير نخرود. ال dirt رجعته لوح، والحجرة رجعتها gravel. ها باش تعرفوا بلي رمضان غالبني. راكم تشوفوا صنعنا ال shovel وقعدنا نكسرو. كسرت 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 كسرت، قعدت نكسر. مرة ما كملت كلش كما كنتم تشوفوا. المهم ديروا j'aime و abonner ونكملوا على بركة الله. باقينا هادي جاتني فيها فكرة تاع بناء منزل. هذا فيديو بنينا فيه المنزل، الفيديو الجاي ان شاء الله يكون فيه تاع تأثيث المنزل. اذا استدعم باينة هادي، واذا ما استدعم دعم نأثها هكا خلف الكواليس. هاني بديت تاني ندير لها تخطيط، نبني كاع وكاع كيما هكا. من طحت عاودت هودت، زدت هودت صالي fall damage وبنيت هكا. مورا ما كملت خاوتي كاع الجدار كيما راكم تشوفوا، عجبني بزاف وتحمست للخطة بزاف. المهم شدرت رقدت ورحت direct نلم شوية لوح وجدت صوالحي وعطيتها. كي عطيتها بديت نمشي نمشي نمشي، كانت بعيدة جاي تاع تما. لمينا لوح، مورا من اللي قعدنا نلم ونلم نلم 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 نكسر. خاوتي تفرجوا معنا la vidéo، واذا راك جديد في la chaîne ماذا بيك دير j'aime و abonner، ماذا بيك، ماذا بيك. هي voilà، ولا بغات تعيط partager صحابك بالك يديروا تاني abonner. هذا ما كان. وخاوتي نكملوا على القصة كيما شفتوا، كملنا لمينا كاع اللوح، دروك نحلوهم رجعوهم كي الدرج درج كيما هكا. نقسمو هذا ندير 16، جبنا 16، نزيدو هادي ونزيدو هادي ونزيدو وحدة ونزيدو وحدة ونزيدو وحدة التالية. وانا لمينا كاع هادو الصوالح كيما كنتو تشوفو خاوتي. انا بدينا نديرو في الاساسات. لا هادي مشي هنايا، كسرتها طلعتها فوق زيادة، طلعت في هادي وهادي ونقصت باش نقدرها كيما هكا. طلعت كيما هكا، زدت طلعت كيما هكا وحبست. خاوتي انا نبني اساسات الصوالح. انا كملنا تم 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 تم، ما حاولش نفهم انايا. منا جيت هكا بلاصة كانت مظلمة ما كنتش دايرلها الشمع وكاع. على هادي ما تاع pause، رحت مرة ما جمعتها وكاع، ولكن من عرفتها نسيت نديرلها زداج. وانا قاعد نمشي في امان الله يخرج لي هذا الحمار، هذا الحمار، هذا يدوك طقطق. يا ال creeper ما صاب وين يطقطق، يطقطق عندي ما عرفت عليه. كاع هذاك الجهد راح في باطل. المهم سقمتها وعاود درت لكم جولة واحدة أخرى، درت لها زداج وكاع، طلعت الفوقا شفتها بلاصة شابة، ها درت لها زداج وصاي. هاني اشتكيتكم. على بال بلي الدار صغيرة شوية، mais اللي هي. المهم خاوتي، قبل ما نكملوا la vidéo، متنساوش ديروا j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم فيديو مورا فيديو. بارطاجوا maximum مع اصحابكم، بارطاجوا بارطاجوا. هيا السلام عليكم.